بعض المفردات نحات من القاموس السياسي، ولا واحد يهضر على التزوير. اخي فاتوا انتخابات في 1541 بلديه، في 58 ولاية، في مجلس شعبي وطني، في مجلس الامة التجديد الجزئي، كاش واحد قال زوروا؟ هذه نتيجة لو كان تحلوها انتم الصحفيين، ça c'est un bond démocratique en avant. هذا هو الصح، مش les microcosmes qui se rencontrent quelque part et qui font et défont.